عدنا والعود احمد. المهم خاوتي الله يبارك، هذه هي الدار اللي رانا فيها في تمنار، مور تمنار شوية. الله يبارك ما شاء الله، البحر راهو غير هنايا، الله يبارك، زين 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 هايل. المهم نبدلو نروحو نعومو شوية ونكملو لكم التصوير، اذا كان كاش ما يتصور نكملو لكم التصوير اليوم، واذا ما كانش كاين ان شاء الله غدوه ان شاء الله نكمل لكم التصوير. الله يحفظكم ويحميكم ويبارك فيكم. صلى على رسول الله، اضرب الله يدعم خوك، والى الملتقى ان شاء الله. والبحر والحقره، اللهم صل عليك يا رسول الله. يقول لك في علم النفس لو كان تقعد تشوف في البحر 5 دقائق بلا ما ترمش عينيك، ماشي ترمش معناتها بلا ما تفيكسي عينيك في البحر كيما هكذا 5 دقائق، قال لك تنحى لك 70% من الطاقة السلبية. اللهم صل عليك يا رسول الله. شوفوا ذاك البابور وراه، شوف المهم صلوا على رسول الله ونتلاقاو في الخير ان شاء الله. سلام.